تعالوا النهارده بقى اما اقول لكم على خلطتي الجباره للقرنبيط اللي هتخليه مقرمش قرمشه من بره وطري ولونه ابيض وفاتح من جوه، قرمشته ولا الفراخ الكريسبي تمام. معايا قرنبيطايه كده متوسطه زي ما انتم شايفين، مش كبيره قوي. بشيل الجزء الاخضر اللي فوق دهوت وبسكينه صغيره ورفيعه شويه، بحاول ان انا اقطع الحته اللي في النص، الجزء اللي في النص دهوت، وابتدي ان انا اسلك الوردات بتاعتي. اول ما بتشيلوها بتلاقوا الوردات بتطلع بكل سهوله زي ما انتم شايفين كده. سكينه صغيره كده وابتدي اقطع لحد لما افصصهم كلهم عن بعض، وخلوا حجمهم متوسط، مش صغير قوي ومش كبير قوي، علشان تستوي كلها مع بعض في نفس الوقت وما تتهريش، ولا تبقى في واحده فيهم مش مستويه قوي وناشفه شويه، ولا واحده فيهم مستويه زياده ومهريه. دي حجمها حلو قوي، يا ريت كلهم يبقوا نفس الشكل كده، وطبعا على حسب القرنبيطايه اللي انتوا هتبقوا جايبينها. هناخد بقى كل القرنبيط دهوت ونغسله كويس تحت الميه، بالميه فقط، شطفه كده او غسله كده وخلاص. حله على النار بقى فيها ميه بتغلي، وهنحط عليها ربع كوبايه من الحليب، معلقه كبيره من الكمون، ونحط كمان الملح. طبعا اللبن الحليب دهوت بيخلي القرنبيط يبقى لونه فاتح ويبقى لونه ابيض مهما اتسلق، وبما ان في كمون مش هياخد لون غامق يعني. طبعا اول ما بنسقط القرنبيط بتاعنا في الميه المغليه، بتبتدي طبعا الميه تهدى زي ما انتم شايفين كده، لان هو طبعا بينزل درجه حراره الميه. وهقول لكم ازاي تطلعوه مستوي يعني تمام مظبوط، لا مهري ولا ناقص سوا. اول ما الميه تبتدي تغلي زي ما انتم شايفين كده، بتعدوا بالظبط 4 دقايق من بدايه الغليان. يعني اول ما تغلي نحسب 4 دقايق ونبتدي نرفع القرنبيط بتاعنا، يعني نشيله على طول. يكون طبعا مش مستوي زياده، لانه لسه هيتقلي بعد كده عشان ما يتهريش مننا. طبعا هو بيطلع بيكون سخن فبيكمل سوا، فعلى طول بقى تحت ميه الحنفيه. ولو الجو برد او في الشتاء الميه تبقى ساقعه طبعا، او ميه من التلاجة ولا تلج ولا حاجه، وتحطوه عليه علشان يوقف سوا وما يكملش سوا، ما يتهريش مننا. تبردوه تماما علشان يهدى ويبطل سوا. على بقى ما يهدى ويبرد كده هنجهز بقى الخلطة بتاعتنا. معايا 3 بيضات حجمهم كبير، لو البيض صغير يبقى 4 بيضات. ال3 بيضات دولت للقرنبيطايه المتوسطة اللي انتوا شفتوها دي. نفك البيض كده، معلقة كبيرة من الخل طبعا هتمنع الزفارة تماما، كوباية من اللبن الحليب، ونقلب كل حاجة مع بعضها. عايزة اقول لكم على حاجة، لو عندكم حليب مبخر حطوه، هيبقى حلو قوي في القرنبيط، بيبقى تحفة. طبعا انا مش حاطة حليب مبخر، انا حاطة حليب عادي، بس دي تركايه كده. لو عندكم علبه صغيره ولا حاجه ومش عارفين تعملوا فيها ايه، حطوها على القرنبيط. كوبايه من الدقيق، وطبعا هنحتاج من كوبايه لكوبايتين على حسب نوع الدقيق، فهنحط الكوبايه الاول وبعدين نشوف. معلقتين كبار مليانين من النشا، معلقه صغيره ممسوحه من البيكنج باودر. هنقلب الحاجات دي ونشوف بعد كده قوام الخليط عايز ايه، محتاج دقيق ولا محتاج حليب او محتاج ميه، يعني نشوف. طبعا هو كان خفيف محتاج شويه دقيق، فزودت كمان كده ربع كوبايه وهشوف. طبعا هو اخد مننا كوبايه ونص. الخليط المفروض يكون فيه شويه سماكه، ما يبقاش عامل زي الميه، لازم يكون فيه شويه سمك علشان يمسك على القرنبيط. ايوه السمك ده هو مظبوط تمام، مش تقيل قوي علشان ما يتهريش مننا لما نحطه جوه نيجي نرفعه يبقى تقيل فيخليه يتهري مننا. ومعايا بقى البهارات بتاعتنا الرهيبه اللي هتديله الطعم. معلقه كبيره كمون، معلقه كبيره كزبره، معلقه مليانه ملح وفلفل اسود. هنحط كمان معلقه صغيره من الشطه ومعلقه صغيره من الكركم، والشطه اختياري طبعا، ممكن بدلها بابريكا. احنا حاطين كزبره، كمون، ملح، فلفل، شطه وشويه كركم علشان الكركم بيدي لون. بس تقدروا تغيروا لو انتوا حابين، مش بيحب الكمون ما يزودوش قوي، بس طبعا القرنبيط بيحب الكمون يعني. وهنحط كمان معلقه كبيره مليانه من الثوم، اللي هو بما يعادل 3 فصوص ثوم كبار لو الثوم صيني، ولو الثوم بلدي يبقى 6 فصوص من الثوم. عايزين بس معلقه كبيره كده مليانه. نقلب بقى كل الحاجات دي كويس كده مع بعض. مش عايزه اقول لكم الريحه دلوقتي طبعا عامله ازاي. بالنسبه بقى للخضره بتاعتنا، المفروض ان الخضره حسب رغبه على فكره. انا حاطه شبت وكزبره، بس مثلا في عندي ناس في البيت بيحبوه بالبقدونس، فلو الناس دول هياكلوا بعمله بالبقدونس. في ناس ما بتحبش الشبت لانه نكهته نفاذه، فبس الشبت والكزبره حلوين بيدوا طعم حلو، يعني حسب الرغبه يعني. انا عموما بحبه بالشبت والكزبره. حطيت نص حزمه من كل حاجه، بس الورق فقط، بعدت عن العيدان. انا حسيت ان هو تقل شويه، لان الدقيق لما بيقعد كده بيتقل بيشرب السوائل، فزودت معلقتين كده لبن حليب وقلبت، وكده الخليط بقى تمام معايا. القوام ده حلو جدا. وسر بقى القرمشه في الخلطه اللي احنا هنعملها دي بقى، كوبايه من الدقيق نحط عليهم معلقتين كبار مليانين من النشا، رشه من الكركم بس عشان تدي لون بس كده، ورشه من الملح. انا هكتفي بالبهارات دي. لو انتوا حابين تحطوا من البهارات اللي انتوا حطيتوها على الخلطه مفيش مشكله، بس انا ما حطيتش علشان اللون يبقى حلو. حطيت كمان نص معلقه صغيره كده من البيكنج باودر، وهقلب بقى وخلاص كده. ده الخليط الجاف جاهز معايا. بناخد بقى القرنبيط بتاعنا، طبعا هو برد تماما، بصوا ماسك نفسه ازاي، وفي نفس الوقت مستوي، يعني
في ناس جنبي كانوا عاملين ياكلوا فيه زي ما هو كده. بس طبعا لما يدخل الزيت يقرمش بقى ويمسك نفسه كده. نحطه في الخليط، نصفيه كويس ونحطه في خليط الدقيق وننفضه كده وننزل بيه في زيت غزير وطبعا سخن. اهم حاجه نحطه في الخلطه، ننضف ايدنا كده من المواد السائله دي، لانها هتخلص على الدقيق بسرعه. ونرجع نحطه في الدقيق وننفضه ونحطه في الزيت. بعد كل قليه انا كنت بنخل الدقيق، يعني بعديه على مصفى كده علشان اشيل الحتت اللي بتتكون في الدقيق، بتبقى كتل كده نازله من السوائل فبتبوظ الدقيق. فطبعا بنخله عشان مرميش دقيق وارجع اكمل. وطبعا احتاجته من الخلطه تاني اعمله على قدكم، بس دي كانت كفايه جدا. وتبقى منها كمان القرنبيطايه المتوسطه اللي انتوا شايفينها دي. نحطه بقى في الزيت ونشمعه ونقلبه على الناحيه التانية، ما نخلوش ياخد لون من ناحيه واحده مره واحده، لا، يفضل يتقلب كده كل شويه. يعني ياخد لون شويه نقلبه، ياخد لون من الناحيه التانية نرجع نقلبه، ياخد لون اكتر، وهكذا لحد لما يحمر كويس وتحس ان هو خلاص بقى كريسبي بقى ومقرمش ومسك نفسه كده. ونرجع نكمل تاني. كل شويه برضو كنت بنضف الزيت بمصفى كده، بعديها بشيل الفتافيت اللي بتنزل منه عشان احافظ على الزيت على قد ما اقدر، لانه طبعا في دقيق فبينزل برضو في الزيت، لحد لما خلصت الكميه كلها زي ما انتوا شايفين. طبعا واضح جدا وباين جدا هو مقرمش قد ايه. وبعد كده طبعا بنطلعه على ورق مطبخ ولا حاجه علشان طبعا يصفي الزيت، لانه كده كده ده مقلي. اي حاجه مقليه لازم تتحط على ورق مطبخ تصفي الدهون والزيت اللي هينزل منها. انا بقى هسمعكم صوت القرمشه. يتقدم كده بقى وتحتيه شويه بقدونس، اللونين مع بعض، الاخضر مع الذهبي، ده تحفه. شايفين بقى مقرمش من بره ازاي، ومن جوه كده شكله طري، وشكله طبعا شارب من التتبيله يجنن. اللي ما بيحبش القرنبيط متاكده ان هو هيحبه وهياكله بعد الفيديو ده. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه وتقولي رايكم فيها، ونزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك. واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.